ترى هو خوش جهاز، جهاز بلال. شفت الفيديو مالته؟ تمضرط هذا حتى ب 300 ما يسوى. يلا حاضر سولف. آه ياني، آه ياني، آه يا خصياني. عندما ألبس حذياني تنتفخ خصياني، تطن خصياني من الحر، صار تشوب موعني الحر. فيا حبايب قلبي لو نرجع بالمحسن. شنو السالفة؟ السالفة بزمن هذا، زمن الرفاهية وزمن الأدبسيزية وزمن القيد، فيه احترامات للإنسانية. فعندما الشاب يتزوج شابة، كمل لنا النكتة وين؟ ايوه. تاكل بخيرية امك يا شو اسمه هو يا وسام، انت كامش خيريتك وتاكل بيه. عاد انا ايش دا احكي؟ انت وسام من تاكل خيريتك كله صدق. عود انشرها الفيسبوك. كان ما يقبل على القديم. ها يا الاخو. اي. فواحد متزوج بهذا وقتنا، تعرف انت البنات والشباب كلهم يلبسون stretch وبنطلون يا مالهم ابدرج وكابويات، هذا الجنس اللي مطاط. زين. هو اسمه جنس لو شو اسمه؟ جنس. جنس. فواحد متزوج له وحده شابة كتكوتة صغيرة حلوة ونواعمة، الطيز صغير مرتفع لفوق، يرقبها حيل، فمتوليها الميت يميت، مخلفة وليد. خلفت وليد، الوليد عمره صار 4 سنوات. نعم. وعنده 2 خصوات. ترى الكس نفس الحالق، الكس نفس الحالق، مو هاي الزنابة ما ادري الحلفة تعتبر لسان، بس الكس لو بسنون، بسنون. اتحدى واحد يقدر ينيجه، لان يقول لك هذا راح يهامش عيري. طيب هذا ما حد يقدر يجرب، لازم تلبس فلاش حديدي. يلا الصليب طيب بالمحاسن. زين. فطبت هي سبحت طفلتي تطلع للسوق، عمرها 4 سنوات، تروح للسوق سبحت بدلت لس ابني اسكت وليدي اسكت، اقول لابوك، اقول لابوك اسكت، لا يجي ابوك راح اشتري لك لعبه. هذا يعيط ما يقبل يسكت، اصبطته بسطرتين نوب انشلب بالصياح. عاند مثل عاند. مثل عير الغبشه. إيه مثل عير 3.5 من يتوتر. فأخذته للسوق، طبت المحل مال لعاب، قالت اشتري له لعبة، عسى وإن تتحرف بلابيطه يسكت. قالت له بالمحل، قالت له بالمحل عيني بشي شلون لابسه stretch تيشيرت ديوس مرتفع صغار طيز مرتفع. قالت له عيني متعيط بي بلكي تسكت، هذا بس يعيط ما يقبل يسكت. هاي شافت فرله بطيزه ما تشيل، قال لك اسكت لاني شمك. قالت له عيني هذا ما يصدق، قال لي يشوف بعينه. قال لها دق 10، دق 10، دق 10، ارفع 5، ارفع 5، ايديها 10، ارفع 5. تنعت ماطة بيها، بس السالفة تقول ما دي صلقة طماطة بالطيز ما بالكس. الوليد اللعب جار للرشاش لعابة دخلت تزوجت. اقطع.